لا ده هو عايز يروح لفوس، فقال لي كنت ركبت المحطة لما بقى اسألني إن تركب محطة زي محطة مصر يركب بقى يجي مشروع من هنا. كان رقم 45 ده مش بيركب اسمه كده ليه؟ لا ده بيطلع دولي على فكرة. المكان ده يوم حلو. خطواتنا بالظبط زي ما بقول لك، بس ما تقعديش تصريها لان انت مش عارفه المكالمات اللي بتجيلي شكلها ايه. تمام، هو راجل اتفاق انك عشان الراجل يعرفنا، عشان هو ماشي اخر يحاول اروح اعمل ايه عند الراجل. يحاول هو عايزهم دلوقتي عند الراجل قبل ما نروح، يعني هو عايزهم الاول عند الراجل. انت بتلف يا اسطى؟ عشان كده قلت لك انت هناك تسالي لا على فكره انا مش فاهم انتوا بتعملوا ايه. انا سامع صوت المكنه، هو قايل لك 3 4 مرات وانت جوه اطلعي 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 اطلعي. لقيتك عند المكنه فقلت تمام، بس مش هتسحبي بقى الزياده بتوع الصغير كده عشان خاطر لما تقعدي الاول تحسبي تشوفي انت محتاجه ايه. لكن انا عارف ان الاساسي بالنسبه لي ان انت تسحبي مجرد حاجه عشان